شركاء الطبيعة الإلهية دي مش آية بطرس كده كان مهول شوية بيقول كلام كبير. يقول لك بسبب أنكم شركاء في الطبيعة الإلهية بتنتصر في الحياة. قدرته الإلهية وهبت لك كل ما هو الحياة والتقوى، وبتنتصر على الفساد الذي في العالم. الطبيعة الإلهية جواك هو قوة القيامة اللي لازم تملاك ولازم تخرج منك. هو ده اللي بيخلي معجزة تحصل في أجساد. ليه؟ احنا بنعلن الطبيعة الإلهية. عشان كده بتوقع زي ما حصل في الاجتماع الأولاني إن النهاردة بالليل من غير وضع يد وبكرة يحصل شفاءات، مش بس هنا هو ومن اللي بيسمعوا. ليه؟ لأن الطبيعة الإلهية لما بتسري فيك مش محتاجين إنه نعمل وضع يد. الطبيعة الإلهية لما تطلق في أجواء وفي داخلك بالإيمان، الطبيعة الإلهية دي معجزة في حد ذاتها، معجزة في حد ذاتها. فلما تتحرك تقابل جواك ورم أو تقابل جواك حصوة أو تقابل جواك أيا كان، تفتكر مين يكسب؟ مفيش منافسة ما بين الخالق هذه الطبيعة الإلهية والتراب القشرة بتاعتنا. على خلاف الطبيعي بتحصل حاجات فينا. وبس مش بس كده، قوة القيامة دي بتخرج مننا. رب بيفسح مجال لقوته انها تتحرك من خلالك. جه الزمن انك تصدق اكتر في اصل الشجرة الزيتونة ودسمها من انك تصدق في ضعفك. الطبيعي مصدق جدا في ضعفه، اما الروحي كورنثوس أولى 2 يقول كده، أما الروحي فبيصدق أكتر في الأشياء الموهوبة له من الله. احنا محتاجين نختار هنصدق مين فيهم. وقبل ما تختبر محتاج تصدق، لكن لما بتصدق بتختبر، مش العكس. لو تتبعت اختباراتك فقط ففي اختبارات سلبية، والاختبارات السلبية بتخلي الطبيعي بتاعك يكش. لكن إيمانك وإدراكك للهوية بتاعتك اللي حصلة من جوه هو اللي بيخلي اختباراتك تتغير. يسوع نفسه لما اتكلم عن سليمان كمثال قال كده، هو ملكة سبأ جاءت من اليمن عشان تسمع عن حكمة سليمان وترى مجد الهيكل سليمان، هو ذا أعظم من سليمان ها هنا. هنبص على سليمان بعد دقايق عشان نشرح الحضور الإلهي كان موجود في العهد القديم. بس قبل ما أبص لك عليه عايز أقول لك في حاجة، هو ذا أعظم من سليمان. تقول يعني إيه هو ذا أعظم من سليمان؟ أقول لك يعني الهيكل اللي بناه سليمان النهاردة أنت أعظم منه. سليمان بنى هيكل، بعضكم كش من دلوقتي. سليمان بنى هيكل، أنت في العهد الجديد اسمك هيكل لروح الله، روح الله ساكن فيك. أنتم هيكل الله على مستوى شخص، على مستوى جماعي. تقرأ كده في كورنثوس 3 كورنثوس 6، أنتم هيكل الله، روح الله ساكن فيكم. هيكل سليمان اللي في مجد، اللي ملكة سبأ جت ولما رأت الهيكل فتح لها، كلكم سمعتوني بقرا لأن ده موجود في التقليد اليهودي، فتح لها مجرد الباب الخارجي، لم يبقى فيها روح. لما شافت المجد الموجود جوه هيكل سليمان لم يبقى فيها روح. يسوع بيقول لك هو ذا أعظم من هيكل سليمان ها هنا. يعني إيه؟ يعني يسوع اللي ساكن فيك أعظم من سليمان، وهيكل سليمان أنت أعظم، أنت هيكل أعظم لأن اللي ساكن فيك أعظم. سليمان ما كانش شريك في الطبيعة الإلهية، أنت شريك في الطبيعة الإلهية بسبب يسوع المسيح. هيكل سليمان ما كانش شريك في الطبيعة الإلهية، أنت شريك في الطبيعة الإلهية إن يسوع ساكن فيك. السر المكتوب منذ الدهور. للأسف المؤتمرات إحنا كل اجتماع بيبني على اللي وراه، بسبب السر المكتوب منذ الظهور اللي بولس قاله في كولوسي 1. قال هذا السر اللي كان مخفي منذ الظهور أنا صرت خادما لهذا السر. إيه السر حبيبي؟ المسيح فيكم. المسيح فيكم.
والمسيح فيكم ده بيخليك هيكل، والمسيح فيكم بيخليك هيكل أعظم من سليمان، لأنه هو ذا أعظم من سليمان ها هنا. بس محتاجين نصدق، دي مش وعظة، محتاج تصدق. لما هيكل سليمان كان بيحصل فيه كل هذا المجد، أنا ليه مش حاصل فيه هذا المجد؟ حلو، قدامك حاجة من اتنين، أنا مش حاصل فيه هذا المجد يبقى أصلا أنا وحش، ويبقى اختبارك يعمل إيه؟ كشاشان جواك، أو إن تفهم إن هيكل سليمان كان مليان مجد وهو أعظم من سليمان جواك في الهيكل بتاعك، فتقوم رافع نفسك للستاندرد أو المستوى بتاع الطبيعة الإلهية، وتطلب الطبيعة الإلهية تتحرك فيك، تطلب إن وجه الله يتحرك فيك، فتستثمر وقتك وتستثمر لحظات فيها بتسمح لوجه الله أن يتراءى في وجه إنسانك الداخلي، وبتدي يتغير وبتدي يتحرك وبتدي يعمل حركة جوه الهيكل بتاعك. تبقاش هيكل مصمت زي ما هنبص في سليمان ما كانش هيكل مصمت، كان هيكل الحقيقي. التقليد اليهودي يقول لك كان هيكل متحرك. تقول لي ما ينفعش هيكل سليمان هيكل متحرك. مش بكلمك على انه كان بيتنقل، انا بكلمك ان الحيطان بتاعته اللي كان عليها كان بيتحرك لما كانوا بيعبدوا. ده مش موجود في الكتاب المقدس، بس موجود في التقليد اليهودي. مش عايز تقبله ما تقبلوش، مش مشكله، ممكن ما تقبلوش لانه مش في كتاب مقدس. بس الحقيقه اليهوديه يعني بيقولوا لما كان مجد الرب والسحاب بيملى هيكل سليمان، كان اللي موجود على الحيطان، وهتشوفوا حالا الموجود على الحيطان بتاعت هيكل سليمان كان بيتحرك. وشكم يجنن. ما كانش بيحصل طول الوقت، كان لما السحاب بيملى الهيكل ده كان بيحدث. هوريك حالا ايه اللي بيحصل. انت عارف اللي كان بيتحرك جوه هيكل سليمان ده هو ذا اعظم من سليمان هنا، وده بيتحرك في العهد الجديد وهتكتشفه حالا. فمش غريب ان اليهود يقولوا ان ده كان بيحصل. ليه؟ لان في الروح النهارده في العهد الجديد في الهيكل بتاع الرب اللي هو حضرتك على مستوى شخصي واحنا على مستوى جماعي، ده بيتحرك. دي الطبيعه الالهيه. هو ذا أعظم من سليمان. بتحتاج تصدق شوية إنه إحنا طول الوقت قدامنا اختيار، يا إما نصدق الطبيعي يا إما نصدق الطبيعة الإلهية. في طبيعي، والطبيعي ده لا يقبل ما لروح الله، وفي طبيعة إلهية بتكسر كل محدودية. أخبار الأيام. أخبار الأيام الثاني 7. لما انتهى سليمان من الصلاة نزلت النار من السماء. لما انتهى سليمان من الصلاة نزلت النار من السماء، أكلت المحرقة والذبائح وملأ مجد رب البيت. لم يستطع الكهنة أن يدخلوا بيت الرب لأن مجد الرب ملأ بيت الرب. كان جميع بني إسرائيل ينظرون عند نزول النار ومجد الرب على البيت، خروا على وجوههم إلى الأرض على البلاط المجزع وسجدوا وحمدوا الرب لأنه صالح وإلنا إلى الأبد رحمته. هو ذا أعظم من ده هنا. أحد أسباب هذا المؤتمر إن إحنا معبدين الرب في الروح وتحصل هذه النقلة في وسطينا. إحنا مش جايين عشان أنا أوعظ وأنت تتوعظ. إحنا جايين أنا وأنت في نفس الحتة نستقبل ترقيات في الطبيعة الإلهية بتاعت كل واحد فينا وفي العمل الجماعي بتاعنا من أجل الزمن اللي جاي.